عليكم البنات، وعيد الفطر على الابواب، وكنبغوا نفرحوا البنيات الصغار. وعند بناني الشوب عندها شي كسيوات زوينين وشي عبايات، وانا معاكم. ها انتم البنات، هاد الكسيوه شحال كدير؟ 150 درهم. 150 درهم، 3000 ريال. هذه فريفرات. ها انتم البنات بالفريفرات منبته. وبالطوسه، منبته بالطوسه، غزاله البنات كتحمق. شحال؟ 150. 150، 3000 ريال. هاد الكسيوه بالصاك ديالها ديال الوليدات الصغار. فيها الصاك. فيها الصاك. فيها الشال. وفيها الشال. وقويميجه ديال الاولاد. وقويميجه ديال الاولاد مطروزه غزاله البنات. والشورت. والشورت ديال الجين. ها انتم ديالها. الشكل ديالو زوينة. شي حاجة واعرة البنات. شحال الثمن؟ 150 درهم. 150 درهم. هاد اللبسه حتى هي ديال الاولاد، بالشابو وبالكرافطه وبالسروال. ها انتم 150 درهم. ها انتم البنات الثوب ديال الاولاد. البنات ها هو موديل واحد اخر ديال الاولاد، صويك وقميجه مطروزه، السروال ديال الجين والسميطه. 150 درهم. لا غلا على المسكين، 150 درهم. لوينات. ها هو موديل اخر بال turquoise. صويك. والصويك. قميجه وكاشكول، 150 درهم. شي حاجة واعرة. الثوب. البنات ها هو موديل اخر، قميجه مطروزه والصويك. والسروال ديال الجين. 150 درهم. والسميطه. شي حاجة واعرة البنات. طوب. حتى واعرين. شوف فنين، شوف حامل فنين البنات. الجديد ديال 2023 غزاله غزاله غزاله. ما بقاش فيهم بزاف. جليليبيه ديال البنيات. ها نتوما موديل ديالها زوين بزاف وفريفرات من التحت. شحال الثمن حنان؟ 150 درهم. 150 درهم، 3000 ريال. بنات هاد الجلابه ديال الجين، ها نتوما موديل زوين، فيها الصديفات والطريزه ديال الفراشات من التحت. ها نتوما الشكيلات والطريزه من التحت. شحال الثمن؟ 150. البنات هاد الجليبيه ها نتوما بالسويك ديالها، نفس الطبعة اللي في الصاك، ونفس الطبعة اللي في الصاك كاينه في الجلابه. غزاله البنات، فيها اللوينات البنات. شكرا على المشاهدة، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو وتفعيل الجرس.